اسمع، برج الجدي اذا حس نفسه ثقيل على اللي يحبه، شنو راح يقول له؟ اعرفك راد تروح، ماكو داعي كل هاي الحجج والاعذار. ما يحتاج تدور لك زلة علي حتى اطلع اني الغلطان، ولا اكو داعي كل يوم اسوي لك مشكلة حتى بس تقنع نفسك وتبرر لها انه الغلط مو منك وتنطي نفسك سبب حتى تعوفني. تريد تروح، الله وياك. لا تخليني اتحمل شكك بي وانا اكثر شخص اوفي لك، ولا اتحمل زعلك لاتفه الاسباب. وما راح اعاتبك ولا اقول لك على اللي سويته على مود اظل وياك وش قد تأذيت منك، ولا راح احكي لك على كلام الناس من تروح وتعوفني. عوفني ولا تهتم بشي، خلي يرتاح ضميرك. انا اعرف شلون اواجه كل شي بدونك وارجع مثل قبل ما اعرفك. بس خلي ببالك، بيوم اللي تبعد، لو تندمت 1000 مرة ولو بجت 1000 دمعة، ما راح تلقاني.